وهو يقول: لا إله إلا الله، ويل للعرب من شر قد اقترب، فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذا وحل. ثم قلت: يا رسول الله، أنهلك وفينا الصالحون؟ قال: نعم، إذا كثر الخبث. اللهم إنا نسألك نفسا بك مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. عباد الله، توجهوا إلى الله تبارك وتعالى وأعقدوا نية التوبة الصادقة، وادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، فيا فوز المستغفرين. استغفر الله. الحمد لله الكريم الجواد الذي تفضل على جميع خلقه بالإيجاد والإمداد. نحمده سبحانه ونسأله أن يحمد عنا نفسه بما هو أهله، فإنا لا نستطيع أن نقوم بحمده كما ينبغي لجلال وجهه، لأنه سبحانه وتعالى كشف لنا من حكم تدبيره ولطائف صنعه وعجيب قدرته وبدائع أسراره في خلقه وتدبيره ما أبهرنا وحيرنا وأسبغ علينا من خيره وجزيل بره، وأسبغ علينا من جميع ستره ما غطانا وغمرنا به. ونحن والحمد لله لا نزال لحمده ملازمين، وبالعجز عن شكره معترفين وعالمين. ونشهد أن لا إله إلا الله، وأن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات صلاة دائمة إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، ورغم ما يجري اليوم من مضايقات، إلا أن المؤمن يرضى بقضاء الله وقدره ويعمل بمحل الرضا والصبر، والكل يعاني من الظلم الجاسم على صدورنا. أولادنا وشبابنا في سجون الاحتلال يتحملون أصناف العذاب، وأهلنا في غزة محاصرون وصابرون، ونحن هنا في بيت المقدس تحملنا ما لم تتحمله الجبال الرواسي. البيوت تهدم في كل يوم وليلة، والمستوطنات تتوسع وتبنى على قدم وساق، والمضايقات على تجارنا وأهلنا، والضرائب التي لا تعرف الرحمة، والاقتحامات شبه اليومية لساحات المسجد الأقصى المبارك، وإبعاد بعض المصلين عنه والقائمين على حمايته وحراسته، وتشديد الخناق على العاملين في لجنة الأوقاف الإسلامية، والاعتداءات المستمرة على مقابرنا، وبخاصة مقبرة مأمن الله، والتي يركض فيها أئمة وعلماء الإسلام والمسلمين. ونحن من هنا نقول لإخواننا أصحاب المسؤولية: اعلم أيها المسؤول أن جماع الخير في المحافظة على أمرين، إحداهما فيما بينك وبين الله، وهو ألا تزال عاملا بطاعته، ذاكرا له بقلبك ولسانك، مستشعرا في نفسك على الدوام أنك في غاية الافتقار والحاجة إليه، مستعينا به على جميع ما تحاوله من أمور آخرتك ودنياك، معتمدا عليه وعلى نصره وتمييده، وسائلا منه مرتجيا لتوفيقه وتسديده. والأمر الثاني فيما بينك وبين الناس، وهو أن تبسط عليهم العدل وتنشر فيهم الفضل، وتأخذ لمظلومهم من ظالمهم، وتشكر لمحسنهم، وتعفو عن مسيئهم، ولكن بعد إيقافه على إساءته
وتوبيخه عليها حتى لا يعود إليها. وكن شفيقا عليهم رحيما بهم مجتهدا في إصلاح أمورهم وتفقد أحوالهم وقضاء حوائجهم، صبورا على جفائهم مقربا لخيارهم مبعدا لشرارهم مع المداراة لهم بنية السلامة من شرهم. كن واسع الصدر مخفوض الجناح قريب الجناح سهل الأخلاق لكل المسلمين، فلن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. واعلم أن اشتغالك بمهمات المسلمين أفضل من نوافل العبادات، فعدل ساعة أفضل من عبادة. كان الله تبارك وتعالى لنا ولكم جميعا عونا ومعينا وموفقا في جميع الحالات. ويرحم الله تبارك وتعالى شهداء المسلمين والذين اتقوا في مجزرة المسجد الإبراهيمي وغيرهم بمدينة خليل الرحمن، ونسأله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياهم في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. وأنتم أيها المسلمون استعينوا بالله واصبروا، إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. وخذوا بالحزم والتحقق وفرقوا بين العدو والصديق وبين الأبواب المغلقة والأبواب المفتوحة، وكونوا لله يبني الله لكم. واعلموا أن الدنيا سريعة الزوال وشيكة الارتحال كثيرة الأنكال والإشغال والأشغال، إذا أقبلت أشغلت وأفتنت، وإذا أدبرت غمت وأحزنت. وإنما شبهها نبينا عليه الصلاة والسلام بشجرة استظل تحتها ساعة ثم ارتحل، فما أغفل الحريص عليها وما أجهله، وما أعقل الزاهد فيها وما أفضله. والحمد لله أيها الأحباب، فلا تيأسوا من رحمة الله، الفرج قريب بإذن الله. وحدوا أنفسكم على طاعة الله وإياكم والفساد والإفساد، والله سبحانه وتعالى لا يصلح عمل المفسدين ولا ينال عهده الظالمين ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. ونحذر جميع المصلين عند خروجهم من صلاة الجمعة وبخاصة في باب الأسواق وحطة والمجلس والسلسلة من بعض الجاهلين الذين يمدون أيديهم ويسرقون الناس. لقد اشتكى كثير من الناس عند خروج المصلين من أن محفظاتهم قد سرقت من جيوبهم، ولذلك ندعوهم إلى أخذ الحذر والحيطة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يحل هذه العقدة وأن يزيل هذه العسرة. اللهم لقنا حسن الميسور وقنا سوء المقدور وارزقنا حسن الخلق وقنا سوء المنقلب. اللهم إنا نعوذ بك من جار السوء ومن زوج يشبهنا قبل المشي ومن ولد يكون علينا ربا ومن مال يكون علينا عذابا ومن خليل ماكر عينه ترانا وقلبه يرعانا إن رأى حسنة دفنها وإن رأى سيئة أداعها. اللهم افتح أبواب حكمته وانشر علينا رحمته وأدم علينا سوابق نعمته وادفع عنا شر نقمته وجنبنا سخطه ووفقنا لمرضاتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم حبب إلينا الإيمان والبر والإحسان وزين ذلك في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وأنت يا مقيم الصلاة أقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء